Hello everyone, how are you؟ أهلا وسهلا فيكم يا صف الثامن على قناتي الإنجليزية مع دعد. أرجو متابعتي خطوة خطوة حتى تتمكنوا من حل التمارين بشكل صحيح. لا أحد يسألني عن الحل. أرجو إخبار أصدقائكم بهذه القناة. حبوا بعضكم البعض، ساهموا بتعليم طفل. لا تنسون من اللايك والشير والسبسكرايب، تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. معكم أنا دعد ديبو. Let's begin. لدينا المقارنة الكومباراتيف. المقارنة شيء موجود في حياتنا، نحن نقارن بين شيئين، بين شخصين وأكثر وهكذا. المقارنة كيف تكون بإضافة ER للصفة ثم نضيف كلمة ذان. في النقطة الثانية تتألف جملة المقارنة من أولا المقارن، ثم فعل الكون، ثم صفة مع ER، ثم لدينا ذان، ثم المقارن به. مثال: The monkey is cleverer than the gorilla. القرد أذكى من الغوريلا. أذكى. طيب النقطة الثالثة ماذا تقول؟ عندما تكون الصفة مؤلفة من أكثر من مقطع لفظي واحد نضيف قبلها كلمة more ثم كلمة ذات. كيف؟ ذات المقطع اللفظي الواحد. مثال tall وهي صفة نضيف لها ER تصبح taller. small smaller. سهلة، مقطع لفظي واحد. لكن إذا كانت الصفة من أكثر من مقطعين لفظيين أو من أكثر من مقطع لفظي واحد، هنا سوف نضيف كلمة more ثم كلمة that. مثال: لدينا dangerous intelligent dangerous. فهكذا هي من أكثر من مقطع لفظي واحد. مثال: لدينا هنا gorillas are more dangerous than monkeys. الغوريلا أكثر خطورة من القردة. أوكي. لدينا التفضيل أو السوبرلاتيف. كيف هو التفضيل؟ هو تفضيل شيء على شيء آخر من حيث الطول أو السرعة أو الذكاء. يعني مثلا أقول علي هو الأذكى في الصف، هنا أنا فضلت علي من حيث الذكاء. النقطة الثانية تقول يكون التفضيل بإضافة EST للصفة وإضافة كلمة ذا قبلها. أما جملة التفضيل فتتألف من أولا اسم التفضيل، ثم فعل الكون، ثم ذا، ثم الصفة مع EST، ثم تتمة الجملة. Example أو مثال: The cheetah is the fastest animal in the world. النقطة الرابعة: بعض الصفات لا تقبل EST لأنها من ذوات المقطعين اللفظيين أو أكثر، لذلك نستخدم قبلها كلمة the most. مثال example: Snakes are the most poisonous animals. Okay. Welcome to the activity book, Unit 4, Word Records. Language Practice, Exercise 1. What countries are being described? Choose from. ما هي الدول الموصوفة هنا؟ اختر من. لدينا إنديا، الهند، سوريا، تشاينا، الصين، إيجيبت، مصر، فنلندا، روسيا، أستراليا، مكسيك يعني، وبنغلاديش. Okay. 1. It's close to India. إنها قريبة إلى الهند. Its capital is Dhaka. عاصمتها داكا. Commonly spoken languages are Benga and English. طبعا اللغات المنطوقة بشكل شائع هي البانغا واللغة الإنجليزية. 2. It's a huge country with a population of over 1,000 million. Its capital is Delhi. Commonly spoken languages are Hindi and English. طبعا هي بلد كبير جدا بعدد سكان أكثر من 1000 مليون. عاصمتها هي نيودلهي، واللغات المنطوقة بشكل شائع الهندي واللغة الإنجليزية. 3. It's an Arab country. هي دولة عربية. South of Turkey. إلى الجنوب من تركيا. Its population is over 20 مليون. عدد سكانها أكثر من 20 مليون. Its capital is Damascus. عاصمتها هي دمشق. Its currency is the Syrian lira. العملة المتداولة هي الليرة السورية. Its commonly spoken language is Arabic. اللغة أو الشائعة طبعا المنطوقة هي اللغة العربية. ما اسم هذه الدولة؟ 4. It's a huge country. هي دولة كبيرة. It has a population of over 1,300 مليون. هي دولة كبيرة عدد سكانها أكثر من 1,300 يعني 1,300 مليون. Its capital is بيجين. طبعا عاصمتها هي بكين.
5 it's the only country that's also a continent وهي دولة بالإضافة إلى أنها قارة. It's between the Pacific and Indian Oceans. هي بين المحيطين الهادئ والهندي. Its main language is English. لغتها الرسمية هي اللغة الإنجليزية. 6 it's in Northern Europe between Sweden and Russia. إنها في أوروبا الشمالية بين السويد وروسيا. commonly spoken languages اللغات أيضا الشائعة المنطوقة are Finnish and Swedish الفنلندية والسويدية. 7 it's in North Eastern Africa. هي في شمال شرق أفريقيا. it has a population of about 80 مليون. فيها عدد سكان من حوالي 80 مليون. its capital is Cairo. عاصمتها هي القاهرة. its commonly spoken language اللغة الناطقة والشائعة هناك هي اللغة Arabic العربية. 8 its capital is Moscow. عاصمتها موسكو. it has a population of about 150 مليون. عدد سكانها حوالي 150 مليون. its currency is ruble. عملتها هي الروبل. 9 is south of the United States. هي في جنوب الولايات المتحدة. it has a population of over 100 مليون. عدد سكانها أكثر من 100 مليون. its capital has a population of about 25 مليون. عاصمتها عدد سكان عاصمتها حوالي 25 مليون. Okay. Exercise to complete the fact books with the superlative from the adjectives or the most. طبعا هنا علينا إكمال الصندوق الحقائق بالتفضيل إما باستخدام الصفات أو باستخدام the most. يعني كيف استخدام الصفات؟ يعني بدي أضيف est للصفة إذا كانت تقبل est، أو إذا كانت من أكثر من مقطعين لفظيين بستخدم قبلها the most. أوكي، الصفات لدي long, large, old, fast, deep, expensive. الصندوق عندي world records أرقام قياسية. 1 Egypt has 1500 kilometer of the Nile, the longest river in the world. طبعا مصر لديها 1500 كيلومتر من النيل وهو النهر الأطول في العالم. 2 China has فراغ man-made structure in the world, the Great Wall. طبعا الصين لديها ماذا؟ الهيكل المصنوع أو من صنع الإنسان وهو الأطول في العالم، ألا وهو سور الصين العظيم معروف. It's 460 كيلومتر long. طوله 460 كيلومتر. China is also أيضا الصين هي فراغ populated country الدولة الأكثر عدد في السكان في العالم. 3 Australia has one of the أستراليا فيها واحد من فراغ landscapes مناظر طبيعية in the world في العالم created over millions of years وهو أنشئ منذ ملايين السنين. 4 people in Finland drink. الناس في فنلندا يشربون فراغ coffee in the world في العالم. 5 Mexico has فراغ growing capital city in the world. مكسيكو لديها العاصمة الأكثر نموا في العالم. يعني ممكن يكون الأكثر سرعة في النمو أوكي في العالم، يعني معروفة إنه هي عاصمة سريعة بعدد السكان. طيب هلا أنتم فيكم تختاروا الصفات اللي بدكم إياها وبتضيفوا لها قبل الصفة ذا وبتضيفوا بعدين للصفة est. طبعا بتشوفوا المعلومة حسب المعلومة. 6 Russia is فراغ country. هي الدولة الأكبر عن ليك بايكل، وبحيرة بايكل في روسيا هي ماذا؟ ممكن تكون البحيرة الأعمق مثلا. طيب 7 طوكيو is فراغ capital city. طوكيو هي خلينا نحكي إنه هي المدينة أو العاصمة الأغلى مثلا في العالم. it costs more to live. إنه بتكلف للعيش there than any other country أكثر من أي مدينة أخرى. أوكي. Exercise 3 Write the shape of the objects. Choose from. اكتب أشكال الأشياء. طبعا الخيار من الإطار الأزرق square مربع، triangular مثلثي الشكل، diamond shaped شكل ألماسي، rectangular مستطيل الشكل، round مستدير، pointed مسنون أو بارز. لدينا الشكل number 1 rectangular مستطيلي الشكل. أوكي، وهكذا بالنسبة لبقية الأشكال.
Exercise 4. Decide if the descriptions are correct or incorrect, then correct the wrong ones. قرر فيما إذا كانت هذه الصفات أو الوصف صحيح أو غير صحيح، طبعا تبعا لترتيب الصفات. ثم صحح المخطئة منها. مثلا لدينا number 1 a French new car. a French new car. هل هي صحيحة؟ لا، خاطئة. a new French car. أنا منين جبت هذا الترتيب؟ الترتيب موجود بالجدول في الأعلى كما ترون. أنا أول شي بدي أحط من الصفات، أول شي الأوبينيون يعني رأيك، هل هو جميل، هل هو هام، هل هو رائع. بعدين سايز الحجم، هل هو ضيق، هل هو كبير، هل هو ضخم، هل هو مرتفع، هل هو منخفض. بعدين بدي أحط لي كواليتيز ألا وهي اللون، بعدين العمر، بعدين الشكل. أوكي، يعني مثلا في عندي يا بدي أحط يا أما old قديم أو كالتشورال حضاري، يعني شيء متعلق بالعمر. بلو سكوير أيضا يعني شكل له شكل مربع أزرق. انتبهوا إلى بلو أولا هي باللون، بعدين الشيب. أوكي، يعني الشكل، يعني شكله كيف. decorated مزين أو مزخرف أو ما إلى ذلك. أيضا نأتي إلى الصفة التالية origin الأصل، هل هو أغريقي، هل هو سوري، هل هو. بعدين بنحط الماتيريال. الماتيريال شو هي هل هو ذهبي، هل هو رملي، هل هو كذا. اوكي، هي بتكون اقرب شيء للاسم يلي انا بدي عم بوصفه. اوكي، هكذا هي ترتيب او هكذا ياتي ترتيب الصفات بالنسبه لي كترتيب يعني. 2 a difficult English sentence. هلا difficult صفة وإنجلش صفة وسنتنس عندي إياها اسم. ماشي، طيب difficult خلينا نحكي إنه هي opinion، أنا رأيي إنه هي صعبة. English هي خلينا نحكي إنه هي origin، معناتها أنا أول شي بدي أحط الopinion، بعدين الأوريجين اللي هي الأصل تبعها، بعدين الاسم. معناتها هي جملة صحيحة ما بدها شي. 3 a green tall tree. a green tall tree. هل هي صحيحة أم خاطئة؟ انتبهوا، بدي أنا أرجع على ترتيب الصفات. green لون صفة، tall حجم صفة، tree هي الاسم. ماشي، إذا أنا عندي تنتين صفة وحدة اسم. هلا أنا شو بدي أحط؟ green أول شي ولا tall أول شي؟ هلا هيك هي صحيحة؟ لا طبعا، لأنه أنا أول شي عندي size الحجم، بعدين بعدين اللون. أوكي، إذا a tall green tree هيك صارت صحيحة. ماشي. 4 a Chinese narrow street. Chinese هي الأورجن يعني أصل الشيء. narrow طبعا Chinese يعني صيني، narrow ضيق. أوكي، street شارع. إذا Chinese صفة ونارو صفة وستريت اسم. هلا بدي أحط Chinese أول شيء أما narrow أول شيء إنه هو يضيق. أوكي، هلا narrow يعني من السايز من الحجم، Chinese هي من الأورجن أصل الشيء. لا هي هون خاطئة. إذا أول شيء أنا بدي أحط narrow لأنه أول شيء بتجي السايز بعدين بتجي الأصل الشيء. إذا narrow Chinese street. وهكذا بالنسبة لبقية الصفات والجمل. أوكي، سهلة هكذا. Reading ocean facts. You probably like going to the beach for a walk or a swim, but did you know that 2/3 of the world's surface is covered by oceans and seas, and that 97% of the Earth's water is in the sea? The world has four oceans: the Pacific, the Atlantic, the Indian, and the Arctic. The Pacific covers nearly half our planet and is the largest and deepest ocean. There are mountains under the ocean just like on the land, and these are bigger than the mountains that you find on land. In fact, the world's longest mountain range is under the sea. It goes around the middle of the earth. The sea level rises and falls twice a day along the world's coast. These changes in the level are called tides. The moon's gravity causes the tides to happen. Sometimes there are very big waves called tidal waves or tsunamis. They are the most powerful waves in the world. There was a terrible tsunami in December 2004. It killed thousands of people. The water in the sea is not like tap water.
It's like a salty soup full of millions of tiny animals. It gives food to many of the animals that live in the sea. There are over 21,000 different types of fish. The biggest fish are sharks. They eat other fish. The world's biggest warm-blooded animals also live in the sea. You have probably seen photos and films of whales and heard their strange songs. When you go down 100 meters under the sea surface, it's very cold, and if you go down 900 meters, it's black. Scientists are still discovering the strange animals living in the dark world. So next time you go to the beach, don't forget the marvels of the world's seas and oceans. سوف أعيد مع الترجمة ocean facts حقائق المحيط. You probably like going to the beach for a walk or a swim. أنت من المحتمل أنك تحب الذهاب إلى الشاطئ لأجل المشي أو السباحة. But did you know that 2/3 of the world's surface is covered by oceans and seas? لكن هل تعلم بأن ثلثي سطح الكرة الأرضية مغطاة بالمحيطات والبحار, and that 97% of the Earth's water is in the sea, وأن 97 من ماء الكرة الأرضية في البحار. The world has 4 oceans. أيضا العالم يوجد فيه 4 محيطات: the Pacific المحيط الهادئ, Atlantic الأطلسي, the Indian الهندي, and the Arctic والمحيط المتجمد الشمالي. The Pacific covers nearly half our planet. المحيط الهادئ يغطي حوالي نصف كوكبنا, and is the largest and deepest ocean, وهو المحيط الأعمق والأكبر. There are mountains under the ocean. هناك جبال تحت المحيط, just like on the land, تماما كما اللي هو الحال على الأرض. And these are bigger than the mountains that you find on land. وهي أكبر أيضا من الجبال الموجودة على الأرض. In fact في الواقع the world's longest mountain range is under the sea. إن سلسلة الجبال الأكبر بالعالم هي تحت الماء. It goes around the middle of the earth, وهي تحيط بمنتصف الأرض. The sea level rises and falls twice a day along the world's coasts. أيضا مستوى سطح البحر يرتفع ويهبط مرتين يوميا على طول السواحل بالعالم. This changes in level. هذا التغير في المستوى are called tides, يدعى بالمد والجزر. The moon's gravity, جاذبية القمر, causes the tides to happen, تسبب الجاذبية. Sometimes there are very big waves. هناك أحيانا أمواج كبيرة تسمى Tidal Waves, موجات المد والجزر أو تسونامي أو التسونامي. There are the most powerful waves. أيضا هناك الأمواج الأكثر قوة in the world في العالم. There was a terrible tsunami, وهو تسونامي مرعب in December. حدث طبعا بكانون الأول بكانون الأول ب2004. It killed thousands of people. قتل آلاف الناس. The water in the sea, الماء في البحر, is not like tap water, ليس كماء الحنفية. It's like a salty soup, وهو يشبه الشوربة المالحة, full of millions of tiny animals, وهو مليء بملايين الحيوانات الصغيرة أو متناهية الصغر. It gives food to many of the وهي تعطي الطعام للكثير من الحيوانات that live in the sea, التي تعيش في البحر. There are over 21,000 different types of fish, وهناك حوالي أكثر من 21,000 نوع مختلف من الأسماك. The biggest fish are sharks. السمك الأكبر هو القرش. They eat other fish, وهو يأكل الأسماك الأخرى. The world's biggest warm-blooded animals, أيضا الحيوانات ذات الدماء الدافئة الأكبر, also live in the sea, تعيش أيضا في البحر. You have probably seen photos. من المحتمل أن يكون لديك صور وأفلام لويلز الحيتان and heard their strange songs, وسمعت بأصواتها أو أغانيها الغريبة. When you go down 100 meters under the sea, عندما تذهب إلى أعماق البحر 100 متر تحت سطح الماء, it's very cold, يكون بارد جدا. And if you go down 900 meters it's dark, وعندما تصل إلى 900 متر يكون البحر مظلم. Scientists are still discovering. ما يزال
العلماء يكتشفون the strange animals الحيوانات الغريبة living in this dark world التي تعيش في هذا العالم المظلم. So next time you go to the beach ولهذا في الوقت التالي الذي تذهب به إلى الشاطئ don't forget the marvels لا تنسى أعاجيب of the world seas and oceans أعاجيب المحيطات أو محيطات وبحار العالم. Exercise 1 read the article and answer the questions. اقرأ المقالة وأجب عن الأسئلة. 1 How many oceans are there in the world؟ كم عدد المحيطات في العالم؟ 2 Which is the biggest ocean؟ ما هو المحيط الأكبر؟ 3 Where do you find the world's longest mountain range؟ أين تجد سلسلة الجبال الأطول في العالم؟ 4 What makes tides happen؟ ما الذي يجعل المد والجزر يحدث؟ 5 What can you find in sea water؟ ماذا تجد في ماء البحر؟ 6 Which are the biggest fish؟ ما هو السمكة أو ما هي السمكة الأكبر؟ and the biggest warm-blooded animal والحيوانات ذات الدم الدافئ الأكبر. 7 What's special؟ ما هو الخاص about the sea عن البحار if you go below 900 meters عندما تصل إلى أسفل 900 متر. Exercise 2 Match the words and the definitions. صل الكلمات والتعاريف. 1 surface السطح طبعا. 2 gravity الجاذبية. 3 tides المد والجزر. 4 coast الساحل. 5 warm blooded دم حار. A أو دم دافئ طبعا. A the regular changes in the level of the sea التغيرات المنتظمة لمستوى سطح البحر. B with blood that stays at the same temperature بدم يبقى بنفس درجة الحرارة. C where the sea meets the land حيث البحر يلتقي مع اليابسة. D the outside part of something الجزء الخارجي لشيء ما. E the natural force that makes something fall to the ground القوة الطبيعية التي تجعل من الأشياء تسقط إلى الأرض. Reading mountains. A mountain is an area of land over 300 meters high. Mountains are millions of years old. The biggest mountain ranges in the world are the European Alps, Andes in South America, and the Rocky in North America, and the Himalayas in Asia. Different animals and plants live in different parts of a mountain. It's extremely cold and windy at the top of mountains, and there is a lot of ice and snow. Also, there isn't much oxygen, so no plants can grow there. Only a few insects can live in these conditions. In the middle zone of a mountain, a lot of evergreen trees grow. They are called evergreen because they keep their leaves all year round. The conditions get easier there and more types of wild animals can survive, such as deer, wolves, hawks, bears, birds, and wild cats. At the bottom of mountains, it isn't so cold since the climate isn't as extreme. Many animals and plants live there, including trees which lose their leaves in winter. People also build towns and villages here. Mountains can be very difficult and dangerous to cross and climb because of the snow and ice. Mount Everest in the Himalayas is the highest mountain in the world at 8,850 meters high. Edmund Hillary and his guide Tenzing Norgay were the first people to reach the top in 1953. There is a lot of human activity on mountains. Tourists visit mountains for the beautiful scenery and skiing. Farmers look after their animals. People grow trees for wood, and governments collect water for towns and cities. سوف أعيد مع الترجمة. mountains الجبال. A mountain is an area of land over 300 meters high. طبعا الجبل هو منطقة من قطع من الأرض بارتفاع 300 متر. Mountains are millions of years old. عمرها ملايين السنين. The biggest mountain ranges in the world سلاسل الجبال الأكبر في العالم هي في are the European Alps وجبال الألب الأوروبية. the Andes in South America أيضا جبال الأنديز. the Rocky in North America والروكي في أمريكا الشمالية. and the Himalayas in Asia وجبال الهيمالايا في آسيا. Different animals and plants live
live in different parts of a mountain. أيضا الحيوانات والنباتات المختلفة تعيش في أجزاء مختلفة من الجبل. It's extremely cold and windy at the top of mountains. أيضا الطقس بارد جدا وعاصف في أعلى الجبال and there is a lot of ice and snow وهناك الكثير من الثلج والجليد. Also there isn't much oxygen ولأنه لا يوجد هناك أكسجين كافي so no plants لهذا لا يوجد نباتات أو لا تستطيع النباتات أن تنمو هناك. Only a few insects can live in these conditions. فقط قليل من الحشرات يمكن لها العيش في هذه الظروف. In the middle zone of a mountain في المنطقة المتوسطة للجبل a lot of evergreen trees grow. الكثير من الأشجار دائمة الخضرة تنمو هناك. They are called evergreen وهي تدعى دائمة الخضرة because they keep their leaves all year round لأنها تبقى أو تحافظ على أوراقها طوال العام. The conditions get easier there and more types of wild animals can survive. أيضا الظروف أسهل هناك وأنواع مختلفة من الحيوانات البرية يمكنها العيش كدير الغزال wolves الثعالب hawks الصقر bears الدببة bears الطيور and wild cats والقطط البرية. At the bottom of mountains في أسفل الجبال it isn't so cold ليس هناك برد كثير since the climate isn't as extreme لأن المناخ ليس قاسيا جدا. Many animals and plants live there. الكثير من الحيوانات والنباتات بإمكانها العيش هناك أو تعيش هناك including trees which lose their leaves بما فيها الأشجار التي تفقد أوراقها in winter في الشتاء. People also build towns and villages here. أيضا الناس تبني البلدان والقرى أو البلدات والقرى هنا. Mountains can be very difficult and dangerous to cross. أيضا الجبال من الصعب أن وخطر أيضا عبورها أن climb وتسلقها because of the snow بسبب الثلج والجليد. Mount Everest in the Himalayas. قمة إيفرست في هيمالايا is the highest mountain in the world وهو الجبل الأعلى في العالم بارتفاع 8850 متر. إدموند هيلاري ومرشده تنزينغ نورغي. طبعا تنزينغ نورغي هو اسم شخص where the first people كانوا هم الأشخاص الأوائل الذين يصلون إلى أعلى قمة إيفرست طبعا بالعام 1953. There is a lot of human activity on mountains. هناك الكثير من نشاطات الإنسان على الجبال. Tourists visit mountains for the beautiful scenery and skiing. أيضا السياح يزورون الجبال للمنظر الطبيعي and skiing والتزحلق على الجليد. Farmers look after their animals. الفلاحين يعتنون بحيواناتهم. People grow trees for wood. الناس تزرع الأشجار من أجل التحطيب. And governments والحكومة collect water for towns and cities. والحكومة أيضا تجمع الماء للبلدات والمدن. Exercise 1. Read the text and answer the questions. اقرأ النص وأجب عن الأسئلة. 1. How high is the smallest mountain? كم ارتفاع الجبل الأصغر؟ 2. Why don't plants grow at the top of mountains? لماذا لا تنمو النباتات إلى أعلى أو في أعلى الجبال؟ 3. What does live at the top of mountains? ما الذي يعيش في أعلى الجبال؟ 4. Where do people live? أين تعيش الناس؟ 5. What's the highest mountain in the world? ما هو الجبل الأعلى في العالم؟ 6. Who were the first people to climb it? من هم الأشخاص الأوائل الذين تسلقوه؟ 7. What sort of activities can people do in mountains? ما نوع النشاطات التي يستطيع الإنسان أن يقوم بها في الجبال؟ Exercise 2. Find the following numbers and dates. جد الأرقام والتواريخ التالية. 1. The age of mountains. عمر الجبال. 2. The height of Everest. ارتفاع قمة إيفرست. 3. When people first climbed Everest. متى تسلق الناس أول مرة قمة إيفرست. Language practice. Exercise 1. Complete the sentences with the comparative form of the adjectives and than. أكمل الجمل بالمقارنة بشكل المقارن للصفات وكلمة than. هلا الصفة أنا حكيت عنها مع than. كيف بنستخدم أيضا كلمة more إذا كان عندي أكثر من مقطعين لفظيين. أوكي سهلة هكذا بالنسبة للتمرين هذا. وإذا وجدتم أي صعوبة
بهذا التمرين بالنسبة للترجمة فقط عليكم الاستعانة ببعض القواميس. بالنسبة للصفة التي يجب علينا استخدامها هي موجودة إلى جوار كل جملة، فقط علينا العمل على كل صفة. أوكي. Exercise 2. Write the words in the correct word. ضع الكلمات في الترتيب الصحيح. هلا إذا عندي يا جملة فجملة فاعل بعدين فعل بعدين تتمة الجملة. هلا هون نحن عنا يا في صفة، يعني نحن في عنا صفة، هاي الصفة بدنا نرجع على ترتيب الصفات. اوكي، يعني نحن شو اول شيء بنحط رأينا بالموضوع، بعدين بنحط الحجم، بعدين الخاصيات يعني مثل اللون او مميزات هذا الشيء مثل لونه اولا اذا كانوا عم نحكي عن لون، بعدين العمر، بعدين الشكل. اوكي. بعدين في عندي اصله للشيء، لهذا الشيء اصله هل هو سوري، هل هو مصري، هل هو كذا، بعدين نوع المعدن او نوع هذا الاسم اللي انا عم بوصفه شو هو نوعيته، معدن يعني هل هو ذهب، هل هو كذا. انا حكيت عن الصفات بامكانكم العودة اليها، وهكذا بالنسبة لبقية الجمل سهلة. وبالنسبة للترجمة اعتقد بان معظم الكلمات يعني مارة معكم وانا مترجمتها، يعني ما بدها شيء، سهلة. Exercise 3. Write the numbers in words. اكتب الأرقام بكلمات. أنا هون رح ساعد، يعني هلا مثلا 1 عندي 13406. 13000 انتبهوا، 13 يعني بدي أحكي 13000. 13 يعني 13، 1000 يعني 1000، و406 406 يعني 406. رح عيد 13406. اوكي. 2 هلا عندي اياه، تعالوا نحكي بالعربي. 2 عندي اياه 158000. 100 100 58000. اللي انا بحكيه بالعربي بدي ارجع انا ترجمه لغة انجليزية. مثلا عندي 3، 3 هي 10,941,000. 10 مليون، 10 يعني 10 مليون، 10 مليون. 941,000. اوكي، لانه عندي اياه 10 مليون، 10 مليون يعني 10 مليون. 941,000 يعني 941,000 يعني بدي اضيف الالف. اوكي، وهكذا بالنسبة لبقية الارقام، وانا اثق بكم. يعني بس في شغلة، في عندي السبعة رح اساعدكم فيها. نمبر 7 65 مليون. 65 مليون يعني عندي يا انتبهوا عم بحكي بالعربي بس ترجم. 65 مليون يعني 65 مليون. اوكي، صارت هيك واضحة وسهلة. Exercise 4. Complete the dialects with a superlative form of the adjective. طبعا في عندي هون تكملة للحوار بالتفضيل للصفة، يعني إن أنا أعطيني صفة بين قوسين أنا بدي أشتغل عليها بالتفضيل. التفضيل واضح ومبين ما بده أي شيء، وعطيتكم القاعدة بس إنكم تشتغلوا عليه. بس أنا أكتر شيء بكل همكم بالترجمة، الترجمة تعودوا تعتمدوا على حالكم بالنسبة لموضوع الترجمة، إنه تجيبوا قاموس أو في شغلات إلكترونية أو في جوجل فيكم ترجعوا عليهم. ومعلش البحث كتير كويس، فكروا وابحثوا وأنا أثق بكم. Exercise 5. Complete the text with as فراغ as or the comparative form of the adjectives in a bracket. طبعا هون بدي أكمل النص ب as فراغ as يعني as زائد صفة زائد as، أو المقارنة من الصفات. يعني إذا كان في شيء عم بيدل على إنهم اثنيناتهم بنفس الصفة، بنفس مثلا الطول، بنفس الذكاء، بنفس الكذا، بدي استخدم as وحط الصفة بعدين كلمة as. إذا لا واحد يتفوق على الآخر بشيء وعم بعمل مقارنة، بدي أنا هون بضيف er للصفة وكلمة than. أوكي، هكذا هي الأمور. سوف أقرأ وأترجم. My brother منذر and I are twins. أخي منذر وأنا توأم. In some ways we are similar. في بعض الأشياء نحن متشابهون. But in others لكن بالأشياء الأخرى we are different نحن مختلفون. I am not أنا لست بطول منذر، ماني بطوله. اوكي. but I am فراغ than him لكن انا انحف منه. it's strange انه شيء غريب. his فراغ muscular but I فراغ fit يعني هو له عضلات لكن انا اكثر رشاقة. I suppose it's because أفترض لأنه I do more exercise لأني أعمل كتير تمارين.
when we go swimming together عندما نذهب للسباحة سوية I can swim أنا أستطيع أن أسبح أسرع منه. انتبهوا هون مبينة يعني لما أسرع أو أطول أو أكثر رشاقة بدي أعمل مقارنة. أما إذا كان إنه بنفس الطول أو لست بنفس الطول أو بكذا كمان بتبين من الترجمة. طيب صرت أنا عن 6 but I'm not لكن أنا لست جيدا مثله في الغوص. he can dive from the high board هو يستطيع أن يغوص من اللوح العالي. I am فراغ intelligent هم يعني أنا بعتقد هون في جملة لازم نحن نكفل بعدها لنعرف إذا كنت أنا بذكائه أو أذكى منه يعني intelligent ذكي. I usually get better grades أنا عادة أحصل على علامات أفضل معناتها أنا أذكى منه. أوكي يعني أنا I am more intelligent than him. I usually get better grades أنا عادة أحصل على علامات أفضل but we are good at different subjects. I'm not فراغ artistic منذر أنا لست بفنية منذر. He is very good at drawing and painting هو جيد بالرسم والتلوين. He is the best in the class at writing stories هو أيضا هو الأفضل بصف الكتابة بكتابة القصص أيضا. but منذر isn't لكن منذر ليس عالما مثلي. and he can't play computer games ولا يستطيع أن يلعب ألعاب الحاسوب. I'm much وهنا أنا أفضل منه. أوكي سهلة هكذا.